جبريل في هذا الحديث وصفه النبي صلى الله عليه وسلم بأنه أتى يعلم الناس دينهم، مع أن جبريل لم يحصل منه مباشرة للتعليم، وإنما الذي حصل منه فقط سؤالات وجهها النبي عليه الصلاة والسلام، ومع ذلك وصفه النبي صلى الله عليه وسلم بأنه أتى يعلم الناس دينهم. وهذا يستفاد من أن من طرح سؤالا على عالم ومراده من ذلك أن يفقه الناس من دين الله تبارك وتعالى ما يجهلونه أو ما هم مفرطون فيه، فإن هذا السائل يثاب ثواب من يعلم الناس دينهم، فإن هذا السائل يثاب ثواب من يعلم الناس دينهم، لأن العالم تعليمه للناس بمباشرة التعليم، وهذا تعليمه للناس بالتسبب في التعليم. العالم تعليمه للناس بمباشرة التعليم، وهذا تعليمه للناس بالتسبب، والدال على الخير كفاعله كما جاء عن النبي عليه الصلاة والسلام. فقد يكون التعليم للناس بمباشرة التعليم، وقد يكون التعليم للناس بالتسبب، وإذا تسببت في تعلم الناس فلك أجر من علمهم، وهذا فضل الله سبحانه وتعالى. وعليه من لم يكن عالما يتمكن من تعليم الناس وإن لم يكن عالما. مثلا لو طلبت من طالب علم متمكن في بلدك أن يعقد لكم درسا في مسجدكم تدرسون 40 للنووي رحمه الله أو غيره من كتب أهل العلم، وألححت عليه في ذلك وبينت له حاجة الناس ووافق، وبدأ يحضر ويعد ويراجع ويعلم ويفقه، كل ذلك يكتب لك، وأنت لم يحصل لك من الجهد إلا الطلب منه في بداية الأمر، وكل الجهد الذي يبذله يكون لك مثل أجره. الدال على الخير كفاعله، الدال على الخير كفاعله، أي كفاعل الخير. ولهذا تعليم الناس قد يكون بالمباشرة، وهذا لا يكون إلا من العالم، ويكون بالتسبب وهو من العوام. العامي من المتيسر له أن يفقه الناس بالتسبب، والتسبب في تفقيه الناس له طرق كثيرة، إما بهذه الطريقة أن تسأل العالم في محفل ومجمع للناس حتى يفقهوا دينهم فتتسبب في تعليمهم دينهم. فالعامي الذي لا فقه له في دين الله تبارك وتعالى يستطيع أن يكون معلما للناس بالتسبب، ولا يجوز للعامي أن يتصدر لتعليم الناس وتفقيههم ولا علم له في دين الله تبارك وتعالى. نعم.